مشاهدينا الكرام، مسيتكم بالخير وبالهنا. نرحب بكم في العدد الثاني من برنامج القفة اللي راهو يأتيكم في شهر رمضان على قناة الشروق نيوز. ضيفتي لنهار اليوم حكيمة. شكون هي حكيمة؟ وشنو هو ال budget ديالها؟ واش راح تحضر لنا كأطباق؟ كل هذه التفاصيل راح تعرفوها معايا خلال هذه الحلقة. الخير عليكم. اليوم راكم في حصة القفة. القفة اليوم راهي عندي في اليوم الثاني من شهر رمضان الكريم. اليوم درت ميزانية تاع 400 ألف لأنه عندي ضياف مميزين. إن شاء الله اليوم راح ندير لكم ميني شباب اللي فيه الحريرة وطاجين الجلبانة و bien sûr اللحم الحلو و les salades، ونكملوها بالقعدة الزينة مع الأتاي. Voilà donc حكيمه، جينا هنا عند الخضار نتاع الحومه نتاعكم باش نشريو شوية خضرة. باش واش راح نديرو؟ راح نديروا اليوم الحريره ان شاء الله، ونديروا طاجين الجلبانه، Voilà. نديروا les salades bien sûr. Très très bien. Donc ندخلوا نشوفوا إن شاء شحال الله. راهم الاسعار واش راح إن شاء الله. نشريو. Voilà، السلام عليكم خويا، صحة رمضانك، كل عام وانت بخير، ينعاد عليك بصحة والهنا. ان شاء الله، مرحبا بكم. الله يسلمك. Donc حكيمه، جينا عند الخضار باش ما عرفت نشري من عنده، جاري عنده خضرة شباب باش نديروا اليوم حريره باذن Très الله très bien. ونديروا طاجين الجلبانه ان شاء الله. Très bien. حكيمه، قبل ما نروحوا نشرو ولا نشوفوا واش راكي محتاجه les plans تاعك، إن شاء الله. نشوفوا مع خونا شحال راهم يديروا الاسعار، خاطر حنا في برنامج القفه نوصلوا للمواطن شحال راهم يديروا الاسعار في السوق ولا بورصة السوق. فقلنا الخضرة شحال راهي يدير عندك؟ Bien sûr، طوماطيش كيما طوماطيش 17، حلو الحار 18، وجلبانه 25، Voilà. وفول 12000، قرعه 20، كيما قرعه زادت اليوم. طلعت شوية. زيد. زروديه 8 ونص، وهذا betterave 12000، واللفت 8 ونص. Très bien. راني شفت ثاني الفاكهة منا، شحال راهي يدير؟ كيما تشينا 35، تفاح 58، و banane 62. ال banane طلع بزاف. Bien sûr، كل يوم وزد طلع، كيما البارح دار 57، اليوم 62، غدوه ما نعرفش على حيز جديد. هذه اذا اسعار اليوم في اليوم الثاني من رمضان. نجوز مع حكيمه، تخيري واش راكي حابة واش راكي محتاجه وحنا رانا معاك. D'accord. Voilà حكيمه، donc هنا كملنا الخضرة اللي تحتاجيها les plans تاع اليوم. واش قعدنا دوكا؟ دوكا من نروحوا لل supérette ونزيدوا نروحوا لل boucher ونكملوا قضيانا ونروحوا نطيبوا ونحضروا الاطباق Très تاعنا. Très bien. Donc خويا يعطيك الصحة، صحة فطورك وصحة رمضانك. وانتم صحة رمضانكم، مرحبا بكم في اي وقت. يعطيك الصحة. يعطيك يلا، الصحة. تفضلي حكيمه، نروحوا. صحة فطورك خويا. Voilà حكيمه، donc هنا جينا لل supérette باش واش راح تشري هنا؟ نشرو واش خصني باش نديرو les verrines. نشرو الحليب. Voilà، donc نحتاجوا الحليب في les verrines. الحليب. Voilà، وتانيك؟ نزيدو ندو البيض نغلوه. صحة، ندو البيض. شحال من حبه ندو؟ ندو زوج برك يكفونا. Voilà، ندو زوج حبات. زوج برك. بيض. يكفونا. صحة، وتاني؟ ياغورت. ندو شوية ياغورت. Voilà. Voilà، واش من ياغورت دي؟ هدايا. صحة، ندو هدايا. شحال؟ زوج؟ ندو زوج. Voilà. وندو ديول bien sûr. وندو ديول. Bien sûr ندو. Voilà، وحده ديول، voilà. Voilà، هذا واش نحتاجو هنا؟ هنا هذا واش نحتاجو. صح، نروحو تخلصي هادو حكيمه. D'accord. وباش نروحو للدار. مشاهدينا الكرام، كما راكم تشوفوا اليوم رانا في ضيافة حكيمة وضيافها بعد ما درنا les courses في ال marché، بعد ما شفنا ال budget نتاع القفه نتاعنا لنهار اليوم، وبعد ما قفيفتنا الله يبارك عمرت لنا حكيمة هذه الطابله بصنعه يديها، الله يبارك عليها. يسلمك، يطول. فحكيمه، نجو نقولوا للمشاهد الكريم القفه وال budget نتاع نهار اليوم، واش قدرتي درتينا به؟ درت اول شيء درت الحريره parce que على بالي عمي يحب الحريره. انا ضيافي اليوم عمي ومرته ووليدو، حبيت نكبر بيهم، درت الحريره، هما يحبوا الحريره. ودرت الجواز، درت دولمة قرنون جلبانه. صح، نقول حاجة ليك وللمشاهد الكريم انه هاد الدولمه قرنون هذه هي ال plat préféré ديالي. مرحبا بك، مرحبا بك. ودرنا poulet farci، درنا poulet rôti. Très bien. ودرنا les salades، ودرنا les salés، درنا بوراك كالعاده، ودرنا بيتزا، mini pizza. ودرنا اللحم حلو je pense. واللحم الحلو. Très bien. شبح الطابله. Voilà، ودرنا تانيك الحميس. والحميس. Voilà. سينا نوعنا شويه، ودرنا سينا نوعوا شوية شوية على حساب الضياف اللي يجوك ثاني. Très très. كل واحد واش يحب. والطابله كما قلتي على حساب الضياف راهي منوره، الله يبارك اليوم بضيافنا. وطبعا نبدا بالبركة تاع الطابله وشباح الطابله اللي هو حاضر معايا عمي رشيد. عمي رشيد، نقول لك صحة رمضانك، نهار deuxième تاع رمضان، وكل عام وانت بخير. رمضانكم كاع المشاهدين، ومرحبا بكم في الطابله ديالنا تاع ثاني يوم تاع رمضان ان شاء الله. صحه. الحاج رشيد، حبيت نسقسيك برك كيفاش جوزت نهار deuxième تاع رمضان؟ على بالك حنا les Algériens باش نوالفوا، نهار الاول يجينا شوية صعيب، deuxième شويه، ومن بعد باش نولوا ندخلوا في ال rythme. نتايا كيفاش جوزتوا؟ Ça va، الحمد لله، جاز مليح، لا باس. انا ما نتكيفش، ماشي حاكمه فيا القهوه، يعني les excitants ما داروا ما اثروش عليا، الحمد لله كيما العاده. الو الثالث الرابع من بعد تولي عاديه، الحمد لله، الحمد لله. بما انه حكيمة الله يبارك عملت لنا طابله من كل نوع ومن كل خير، حبيت نسقسيك نتايا وشنو هو ال plat préféré ديالك، ولا باش تبداو باش تكمل؟ انا bon، نبداو باللبينه وتميره، ومن بعد الحريره automatiquement، les salades، ومن بعد نروحوا للجواز، voilà fin كاع. تما راح تزاحمني في الجلبانه. اه normalement oui، surtout elle est bonne، elle est bonne، j'en suis sûr، ان شاء الله. يعطيك الصحة عمي رشيد، نورتنا وشرفتنا ويعطيك الصحة. مرحبا بكم وصحة رمضانكم كاع الطاقم الفني هذا، مرحبا بكم. الله يسلمك، يعطيك الصحة، كل عام وانت بخير. وانت زاد. شكرا لك. طبعا الطابله تاعنا الله يبارك راهي منورة كما قلنا بضياف حكيمة وضيافنا لنهار اليوم. نروحوا عند خالتي ملكه ولا الحاجة ملكه اللي نقولها صحة رمضانك، ينعاد عليك بالصحة والهنا ان شاء الله. ان شاء الله رمضان كريم، ونتمنى ان شاء الله الصحة والعافية لكل المشاهدين الكرام. ان شاء الله يا ربي ينعاد عليك ان شاء الله بالصحة والهنا. وراو معنا تانيك حاضر le petit يونس. يونس، صحة رمضانك وصحة فطورك، راح تفطر دوك شويه. نقول صحة فطوركم شروق. راهو زعفان يونس. صح، نروحوا مباشرة لخويا محمد تانيك اللي هو حاضر معنا. محمد، على بالك حنا النهار الاول تاع رمضان تعبنا شويه، deuxième comme حنا des jeunes ونخدموا ونتعبوا نحسوا له شويه، فانت كيفاش جوزت la journée تاع رمضان نهار اليوم؟ صحة رمضانكم، ينعاد عليكم بالصحة والهنا إن شاء الله. لا غير bien، الحمد لله، deuxième jour أنا بدينا نتأقلموا مع رمضان بالعقل بالعقل برك، normal. Très bien. صح، في هذه الطابله الله يبارك وشنو هي الحاجة اللي راك راح تبدا بها ولا؟ انا الحاجة اللي نبدا بها bien sûr نكسر الصيام تاعي باللبن والتمر وناكل شوية حريره وشوية جواز، هذا ما كتسمع فايس خفاف برك. Très bien، يعطيك الصحه، صحة رمضان خويا مرة اخرى. الله يسلمك. Voilà donc مشاهدينا الكرام، كانت هذه هي الطابله نتاعنا الله يبارك، صنعه يدين حكيمة اللي استضافتنا اليوم في دارها واستضافت معها عمها ومرت عمها ووليد عمها. نقولوا لك ان شاء الله الدار هذه ديما عامرة بالخير، وان شاء الله رمضان هذا يدخل علينا بالصحة والهنا يا ربي. Voilà donc مشاهدينا الكرام، كما شفتوا معنا بعد ما كملنا الفطور، الان انا وحكيمه رانا على الطابله نتاع ال dessert ولا سهره رمضان. كما نعرفوا كامل العائلات الجزائرية بعد الفطور عندهم هذه الطابله اللي تجمعهم على عاداتهم وتقاليدهم واللي يقصروا فيها وينحيوا بها la routine والتعب تاع الصوم تاع هذاك النهار. الطابله الله يبارك راهي معمره من كل نوع. حكيمه، قولي لي واش فيها، واش درتي، وشنو هاد الخيرات اللي راهي قدامي؟ بما انه انا spécialité تاعي nougat وحلقومه وشوكولا. Très bien. نخدم les verrines تاني، donc انايا في رمضان beaucoup plus نحب ندير كل حاجة بيديا، donc درت les mini صامصه. الله يبارك. ودرت les mini محنشه. Très bien. ودرت المقروط. مقروط الشهده. ثانيك. وهذوما تنواع تاع ال nougat اللي نخدمهم اللي تخدميهم انايا. انتيا تاني. voilà، ودرت très لكم bien. شوية محلبي. الله يبارك. هو يا ريت برك المشاهد يقدر يشوف الصورة في الحقيقة كما احنا رانا نشوفوها، تشهي، الله يبارك عليها. يسلمك، ذوقي، نعطيك الذوقي ومديني voilà. رايك بكل نذوق لك. صراحه. اذا راح ندوق لها على المباشر ونقول لكم ال goût تاع les verrines تاع les fraises هذوما كيفاش ال goût تاعهم. يلا، ان شاء الله يعجبوك. بسم الله، الله يبارك. الله الله يسلمك. يبارك. لا لا، بكل صراحة بنان ما شاء الله الله. يسلمك، يطول يعطيك عمرك. الصحة إن شاء الله، وشكرا جزيلا حكيمة اللي استضفتينا اليوم في بيتك، قضينا معك la journée ما بين ال marché، ما بين طياب، ما بين السهرة مع ضيوفك، الله يبارك عليهم. الله يسلمك. حبيتك تقولي كلمة أخيرة للجمهور، للمشاهدين، وكلمة أخيرة spécialement لبرنامج القفة. حبيت نقول لكم باللي يعطيكم الصحة اللي جيتوا شرفتونا لهنا شكراً في الدار، وكما يقولوا هذا خير ربي، وهذه هي قعدتنا وسهراتنا في رمضان، حنا نديروا هكذا. Très bien. ومرحبا بكم، وصحة عيدكم وصحة رمضانكم، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير ان شاء الله، ومرحبا بكم في اي وقت، دار يعطيك داركم. الصحة، ربي يحفظك. يسلمك. حكيمة، كنت ضيفة رائعة على برنامج القفة لنهار اليوم. يسلمك. أما أنتم مشاهدينا الكرام، بقى لي إلا نقول لكم كان هذا هو العدد الثاني من برنامج القفة. نضرب لكم موعد غدا إن شاء الله مع ضيف آخر، قفة أخرى وميزانية أخرى. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ونتلاقاو غدوة إن شاء الله.